مهنة الأنبياء. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. سيدنا إدريس عليه السلام كان خياط، وكان لا يدخل الإبرة ويخرجها إلا ويقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راني رجعت لكم بفيديو جديد واللي كامل طلبتوني فيه. خوله هضرنا على ماكينات الخياطة، وينها اللي مليحة وينها اللي ماشي مليحة، وينها ذات الجودة وينها ماشي، وينها اللي جوده تاعها ضعيفة، كيفاش ندير باش نعرف هذه ماشينه مليحة ماشي مليحة، كيفاش نعرف باللي est-ce que السعر تاع الماكينة هو اللي يحدد الجودة تاعها، او وينها اللي مليحة ال portative ولا هذيك ال industrielle، وينها اللي مليحة، يعني هذيك اللي تترفد، هذيك الصغيرة الحجم او الكبيرة اللي ذات عندها طاولة كبيرة. كيفاش راح نخير؟ يعني راح نجاوبكم على كامل الاسئلة تاعكم. راح نقول لكم اذا كنتي مبتدئة واش راح تسحقي من ماكينة، يعني راح نعطيك واحد les marques باينين معروفين، فهمتيني، راح نسهل عليك، فهمتيني، راح نسهل عليك. وراح الا كنتي عندك مشروع راح نقول لك ثاني واش تبداي، وراح نقول لكم في الاخير راح نعطيكم نصيحة تاعي الخاصة، يعني راح نعطيكم واحد النصيحة تقريبا ملخص هذا الفيديو، فهمتوني. bon، قبل ما نبداو ما تنساش ديري j'aime، ما تنساش ديري abonner، parce que القناة تاعي تحتاجيها، راني متاكدة راح تحتاجيها، لان القناة تاعي تدعم المبتدئات من تحت الصفر. هذا اول شيء، هذا اهم شيء. ونروح قبل ما نروحوا صلي على سيدنا محمد ودي الاجر معانا، ودي الاجر معانا، وهكا نكونوا يعني نكون ديت الاجر. OK، ايا نروحوا بسم الله على شرح الفيديو، let's go. شوفوا البنات، اول شيء راح نهضروا في الماشينات هذوك الصغيرة البيضاء، اللي صغيرة الحجم، يعني اللي يكونوا سهل التحرك تاعهم، تديها وين ما بغيتي، تحطيها في اي مكان. هذيك اسمها ال portative، d'accord. ال portative هذيك الماشينه كاينين les marques فيها بزاف، كاينين كل مرة راهم يخرجوا les marques، فهمتي. اول نصيحة نعطيها لك، خطيك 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 من الماركات الغير معروفة. هذوك les marques اللي جدد ماهوش باينين، خطيك منهم، فهمتيني، اخطيك منهم. وحتى ولو كانت مليحة بصح بزاف ماهوش مسيينه، خليهم حتى يسيوها بعدين وشريها، فهمتيني، ما تكونيش اول ضحية لهم، فهمتي. يعني باينة بلي كي تكون جديدة راح يكون عندها شوية يقولوا بالك مليحة، راح يكون عندها اللي يشهروا لهذيك الماركة. خطيك اول شيء من les marques الجدد، فهمتيني. ثاني شيء راح نعطيكم les marques اللي راح تروحوا ليهم مباشرة. كاين عندنا Singer. Singer كاينين اسعار تاع Singer، كاينين من 2 ملايين و900 حتى 6 ملايين و400. هنا السعر علاه كل وحده تختلف في السعر، تختلف في الاسعار على حسب عدد تاع les opérations اللي ديرهم. ما معنى les opérations؟ معناها هذوك معناها الزيكزاك، كل واحد هذوك الخياطات، انواع الخياطات اللي ديرهم، فهمتوني، فهمتوا normal. كاين اللي يدير زيكزاك، كاين اللي يدير زيكزاك كبير، كاين اللي يدير مانيش عارف انا. anyway، المهم عندهم بزاف les opérations يديروهم. كاين les opérations، كاين اللي فيها في السنجره، كاين اللي فيها من الله اعلم من 7 حتى ل 100 opérations، فهمتوني. كاين اللي فيها من 10، من 7 قلت لكم حتى ل 100 opérations. ولكن اول شيء لازم ديريه في بالك انه كل حاجة كي تكون ضعيفة وتكثري عليها بزاف راح تخسر، فهمتي. اذا هذوك ماشيين ضعاف بزاف، يعني ضعاف. الا كان عندك مشروع نوعا ما كبير ويسحق جهد، يسحق سرعة، لا انصحك بال portative، ما ننصحكش بال portative، فهمتي. ولكن اذا كان عندك مشروع صغير، راكي باغية تبداي مشروع صغير، مثلا خطره حسنه في سنة تخيطي بدعية ولا، normal شريها. كاينه قلت لكم كاينه Singer، كاينه Singer، Singer كاينه les marques بزاف. وكاينه واحد الحانوت راح كاينه واحد الحانوت في Alger، الى كتب ربي سبحانه راح نشري من عنده، فهمتوني، الى كتب ربي سبحانه. من بعد نخلي لكم انا تاني من بعد باذن الله، ماشي خليكم باذن الله نروح عند هذاك المحل وندير لكم تصوير عنده باذن الله. عجبني داك المحل بزاف. المهم anyway، فيهم la garantie، فهمتوني، كي تروحي فيهم la garantie، فيهم الضمان سنتين، يعني اذا خسرت لك في ديك سنتين تقدري تروحي ترديها ولا تقدري هما يصنعوها لك ولا هذا من هذا الشيء، يعني فيها la garantie راهي مضمونه. كاع ماشي فيهم la garantie، فهمتين. ولكن من الاحسن دير les marques اللي باينين كيما Singer، كيما Cobra. Cobra تاني، كوبرا راهم بزاف يشرو ال Cobra. Cobra فيها انواع تاني، هي تختلف في الاسعار، كاينه من 2 ملايين و900 وطلع ثاني، وكاين اللي قل. المهم تاني كوبرا ملاح. انا نسمع باللي كوبرا تاع 1930 هضروا لي عليها وحده شراتها واستعملتها، قالوا مليحة، فهمتيني، قالوا مليحة هذه كوبرا مليحة. ولكن حاجة شوفي، كل ما تكثري عليها خلينا من بغض النظر عنها انها مليحة ولا ماشي مليحة، هذه كي تكثري عليها راح تسخن. كاع كيما راهم راح يسخنوا ويحبسوا. انا هذه فكرة عطيتها لي اختي ملي كنت صغيرة، فهمتيني؟ قالت لي عمرك bon، قالت لي عمرك ولا تروحي تخسري دراهمك على حاجة fragile، يعني حاجة الجودة تاعها ضعيفة. لمي دراهم وشري حاجة قادره، فهمتوني؟ يعني حاجة وين راكي عارفه راكي باغية تقعدي غير في l'entourage تاع مشروع صغير، معليش راكي باغية تبداي، معليش ابداي بيها normal. كاينه كوبرا، سانجر، كاينه براذر ثاني مليحه، يهضروا عليها ثاني بلي مليحة بزاف، ولكن لازم ترششوا على انا عطيتكم les marques الباينين، فهمتوني؟ براذر مليحه، سانجر مليحه، كوبرا ملاح، فهمتوني؟ اما الماركة الرابعة اللي ماهيش معروفة بزاف بصح سمعت عليها باللي مليحة هي باترفلاي اسمها هكا، باترفلاي. هذه ثاني لا ماشي باتر، ايه باترفلاي. هذه تاني سمعت عليها باللي مليحة من عند واحدة الخياطة، يعني ما شاء الله قالت باللي مليحة، فهمتوني؟ وقادرة وتخدم غاية ومليحه. نتوما ما يغروكمش في ال portative، ما يغروكمش انها فيها les opérations بزاف، فهمتوني؟ ما الفائدة انه فيها les opérations بزاف بصح ما نخدمش بها بزاف وتحمالي بزاف ندسها؟ انا خصنيها non، انا خصني وحده نخدم بها في اي وقت، نخدم فيها شحال الكمية اللي نبغيها، نخدم في سرعة اللي باغيتها، نخدم متوسطه ولا نسرع نزيد في la vitesse كيما نبغي، فهمتوني؟ اذا كنتي مبتدئة ننصحك بهادو ربع les marques: سينجر، براذر، وكوبرا، باترفلاي. هادو ربعه ننصحك بهم، فهمتيني؟ اما سينجر كاينه فيها واحد النقطه، سينجر يقولوا فيها l'en panne ما كاش بزاف، كاينه فيها les pièces originales، كاينه فيها les pièces تاعها كاع متوفرين، فهمتوني؟ سينجر وكوبرا، ننصحكم بهادو جوج: سينجر، كوبرا، سينجر، كوبرا، براذر وباترفلاي، في ربعه على كل حال. المهم نروحوا هي ولي تمشي بزاف هي كوبرا، parce que علاه؟ parce que السعر تاعها ماشي كيما تاع سينجر، فهمتيني؟ كوبرا هي اللي راهي دايرة حاله صح وبراذر c'est bon صح. نروحوا les marques industrielles. وماشي معنى industrielle؟ industrielle فيها زوج، فيها ال automatique. automatique شنو معنى اوتوماتيك؟ تجي فيها واحد الشاشه، فهمتيني؟ تجي فيها واحد الشاشة هكا عند الراس تاع الماشينه هذيك، مانيش عارفه اش تبين. المهم انا مانيش مستعملتهم، ولكن بحكم les recherches اللي درتهم البحوث باش نشري، يعني راني نقول لكم، فهمتوني؟ رشاشيت بزاف بزاف بزاف، وكوني نعرف شوية في machine، مش نعرف machine، نعرف بلي هذه تساعدني ما تساعدنيش، فهمتيني؟ يعني ما رانيش ما نعرفش، نعرف في machine. anyway في ال industrielle قلت لكم كاينه اوتوماتيك وكاينه كاينه اللي ما فيهاش هذيك الشاشه، شحال كيقولوا لها ancien. هذيك ancien، كاينه nouveau، كاينه ancien هكذا صح. هذيك الاوتوماتيك فيها ميزة ماشي شابه، انه كي تتبلوكا بزاف خطره من فيها هذيك la carte mère وفيها هذيك الشاشة خطرات تتبلوكا لكم، فهمتوني؟ خطرات تتبلوكا malgré كبيرة و industrielle صح. وكاينين les marques اللي ملاح، دوك نقول لكم عليهم صح. انت من الاحسن قالك الوقاية خير من العلاج، ماشي تروحي تشري حاجة ماشي مليحة ومن بعد تضلي تخلصي في الصانع وتجيبي في الصانع. من الاول شري ماركة شابه وهني راسك صح. انا ننصح، ما ننصحش بالاوتوماتيك. انا كون نشري ماشيش اوتوماتيك، فهمتيني؟ ماشيش اوتوماتيك. وثاني شيء ما تشروش اللي فيها الموتور تاعها، المحرك تاعها في الراس تاعها، فهمتوني؟ لانه هذيك تتطلب انه علاه راني نقول لكم هكا؟ لانه هذيك كي تخسر لك، بعيد الشر، الا خسرت لك راح تحتاجي les pièces originales تاعها، راح تسحقي الاصلية تاعها باش تصنعيها، فهمتيني؟ واصلا فهمتيني يعني راح تكون الصعوبة شوية فيها في الصنعة تاعها، راح تعذبك. اما هذيك industrielle ال ancien ملاح يجوا في، عفوا، اللي فيهم الموتور. اما هذيك اللي يجي الموتور تاعها في الطاولة هذيك هي المليحه. انا راح نشري كيما هكاك باذن الله. الموتور تاعها ما يحتاج انه ديري له moteur original كاع، الا خسرت لك راح تقدري تبدلي ديري له موتور واحد اخر، فهمتيني؟ عادي. على بها لازم تخمو قبل ما تشرو، ماشي تروحي تشري ماكينة تيا ماكش عارفتها كاع كيفاش تمشي ولا قادر تخسر لك ولا، يعني قلنا الوقاية خير من العلاج، ما تروحيش ديري غلطه صح. زيد في les machines industrielles واش زيد ننصحكم؟ وزيد ال industrielles الكبار يكونوا قادرين، يعني عندهم ما شاء الله، يعني عندهم تحكم في السرعه. تبغي تخفي في la vitesse ولا تبغي تخيطي غير بالسياسه، تبغي ايضا يعني تقدري تتحكمي، فهمتي؟ تقدري تتحكمي في السرعه. يعني هذيك ال industrielle تستخدمها وحده مبتدئة ولا تستخدمها وحده ancienne، فهمتوني؟ يعني دروك راهم يطوروا les machines، راهم يديروا فيها السرعه، يعني تقدري تسرعي، تقدري ديري تبطيء صح. زيت. Même شوفوا، même في l'industriel هادو ما تروحوش تشرو les marques ماهمش باينين، فهمتوني؟ يعني في اغلب الاحيان راح يكون السعر تاع الماكينة هو اللي يحدد نوعية هذيك الماكينه، فهمتوني؟ ماشي شرط تروحي تشري وحده غالية وتقولي ça y est انا راني احسنت الاختيار، لا. عادي، روحي اختاري وحده moyenne، متوسطه السعر، ما هي رخيصة ما هي غاليه، تكون مليحه، تكون تساعدك، تكون pratique، تقدري تخدمي بها اي شيء. لازم تكوني حكيمة في القرار تاعك اللي راح تديه من ناحية ال machine. اذا ال machine اللي ننصحكم بهم، شوفوا، انا رايي الخاص، لا، رايي خاص خليكم مع التالي. المهم les marques اللي ننصحكم بهم، كاينه جاك هي la meilleure، ديها في حسابك. كاينه جاك وكاينه بروس. كاينه بروس هذه ثاني مليحه، فهمتوني؟ هذه ثاني مليحة بزاف، الله يبارك ما شاء الله. وكاينه قلت لكم جاك، كاينه اللي ما اختي عندها déjà ياماتا، راهي عندها قريب في 7 سنين ولا 8 سنين، ما شاء الله، تخدم اللهم بارك، فهمتيني؟ ياماتا، GMC، سانجر، جاك، وقلنا براذر ثاني مليحة ثاني ما شاء الله. وهذيك سانسير، كاينه ثاني سانسير ثاني مليحه، يهضروا عليها ثاني مليحه. زيدوا تشوف اللي نعرفهم. عفوا، normalement هادو هما. انت كي راح تروحي، قلت لك شري ماركات باينين، فهمتيني؟ ما تروحيش تشري حاجة ماهيش باينة كاع. لمي لمي لمي، زيدي لمي، زيدي صبري. ما شوفي، الا عندك بعد نطق نقول لك كيف، شحال، وين اللي تشريها وشحال تصبري، دوك نقول لكم. صح، نروحوا، قلت لكم ال machine industrielle، الحاجة اللي فيها مليحه، الحاجة اللي فيها ماشي مليحه. نروحوا دروك لل surjet، الماكينات تاع les surgets. Les surgets، في ال machine تاع ال surjet، فهمتوني؟ في ال surjet كاينين بزاف، même كاينين portatif وكاينه في l'industriel، فهمتوني؟ ولكن قلت لكم دو قاعده، حاجة كل ما كانت fragile ما طيقيش، impossible تقدري تخدمي فيها حاجة كبيره، فهمتيني؟ يعني القدرة تاعها ما تتحملش، فهمتيني؟ اذا راكي معوله ديري بمشروع، دسي دراهمك ولمي شي حاجة مليحه، فهمتيني؟ ما تتقلقي ما والو. انا راني في مده عامين ما نخدم بلا surjet، فهمتيني؟ نخدم بلا surjet ونبعث les commandes والحمد لله. سما بلا surjet ما تتقلقيش، غير بالسياسة بسياسه، حبه حبه حبه، وديري شي راكي باغية. صح. فيما يخص ال surjet، راح نهضر على l'industriel، راح نهضر على الماكينات الكبار. هي كاينين، شوفوا، هي كاينين في ال portatif، كاينه هذيك تاع تشبه للماكينه تاع بكري، ديك الكحله، هذيك السوداء كيما تاعي، تشبه لها، مخدومة في الهند، فهمتيني؟ هذيك ما عنديش فكرة عليها، انا شايفتها وشايفتها في شحال، شايفتها شحال من حانوت، déjà حانوت عطاها في خياطه، راح يبيعها، صح، ولكن زايد فيها في السعر شويه، زايد 600 الف السعر. المهم تشوكيت كي سمعت هكا. Anyway، كاينه هذيك وكاينه ثاني وحده بيضا وما نعرفها، يهضروا عليها ثاني مليحه، وقيلا براذر تاع الخياطة تاع السنجر، وقيلا براذر. المهم ثاني براذر هذه portative، normalement يهضروا عليها بلي مليحه. إيه، انا راني جاية نهضر على l'industriel، فهمتوني؟ انا دائما ننصح ب l'industriel، اما مبتدئة ما عندها مشروع صغير تقدر تدبر روحها بال portatif، فهمتيني؟ صح. L'industriel كاينه la marque الاولى اللي هي جاكي F7. هي كاينين بزاف les marques، ولكن اللي قدرت نجيبهم لكم هما هادو les marques، يعني les marques اللي معروفين. صح. كاينه جاكي F7، ال prix تاعها يدير من 7 ملايين و600، دير 7 ملايين و600 في تاع 4 fils وتاع 5 fils، فهمتوني؟ تاع 5 fils وتاع 4 fils. La marque الثانية هي ايرو ماك، وكاينه ايرو ماك وكاينه ماكي، تقريبا متشابهين هادو زوج تاع ال surjet، هما ثاني industriel كبار وقادرين ما شاء الله. كاينين بزاف les ateliers يخدموا بهم. ليكن في علمك انه l'industriel تاع ال surjet عندهم نفس الخدمه، فهمتيني؟ عندهم نفس الخدمه، الفرق الوحيد بيناتهم هي الجوده تاع هذيك الماكينه. الفرق بيناتهم هو الجوده، والفرق الثاني هو la marque تاعهم، les marques، كل وحده وعندها marque، فهمتيني؟ اما ال surjet تستحق التحفيظ، لو كان تجيبي la marque، ما la marque يعني قليله شوية في السوق وتستحفظي بها، يعني normal، فهمتيني؟ لا باس بها. صح. كاينه ايروماك، كاينه ماكي، وكاينه سانسير. سانسير هذه اوتوماتيك، هذه سانسير اوتوماتيك وتقطع الخيط وحدها، فهمتيني؟ زعما كي تبداي تخيطي، راكي ديري في ال surjet تاعك، كي يحبس عند القماش تقطع وحدها، فهمتيني؟ كاينه سانسير هذه. والله ما على بالي شحال دير في ال prix تاعها، دير وقيله تاني 7 ملايين هكا، حاجة كيما هكا. وكاينه المليحه هي Bruce. هذه ثاني حاجة مليحة بزاف، ال prix تاعها دير 8 ملايين و300، دير 3 ملايين و300. سما زوج تاع les marques اللي ملاح في الماشينه تاع السوجي ننصح بهم هي Bruce وجاكي، هادو زوج فهمتوني، جاكي Bruce. OK هادو ملاح بزاف. صح دروك نروحوا لوجهه النظر تاعي. وجهه نظر شوفوا، اول نصيحة راح نعطيها لكم الخاصة تاعي انا، ما تشريش ماشينه la poche canette تاعها، يعني هذيك اللي تجي فيها المكوك الكانيطه تجي بلاستيك، خطيك منها، تجي fragile، فهمتيني، تجيك fragile. النصيحة تاعي الثانية انه مادامك صبرتي زيدي صبري وشري حاجة مليحة، فهمتيني. يعني قال لك عجبك رخصه قيس نصه، هذه مقولة تاع جدود وانت حلم عليها، parce que شحال من مرة تخرج لي، فهمتيني. الا عجبك رخصو روحي شريها، تقعد لك عام عامين وتقيسيها تعاودي تشري واحدة اخرى، فهمتيني. ولكن علاه ما تلميش دراهمك غير بالسياسة. انا ننصح، شوفوا انا راني باديه، راه عندي قناة ما شاء الله وراهي تطلع وراهي كبيرة وراني مشهورة والناس تعرفني. انا باديه بالماشينه السوداء تاع بكري كحلة، انا عندي راني ندير فيها، راني عندي قناة في اليوتيوب نخيط بالماشينه السوداء، فهمتوني. باذن الله ولا كتب ربي على هلا يفتحها عليا وعليكم ونشري وحده كبيرة باذن الله. normal، هذا شيء عادي. بتبداي شو مبتدئة في المشروع تاعك، ماشي شرط شي حاجة كبيرة، non، تشري حاجة قدك. ولا راكي خايفة من ال portative شري وحده كحلة، هذيك Singer، les pièces تاعها كاع متوفرين، رخاص زيد رخاص. كي تخسر لك تقدري تصنعيها، ديها الصانع يصنعها لك، هذوك الصوالح فيها ساهلين مالين، فهمتيني. وزيد مليحة تخيط كاع القماش. انا عندي ما شاء الله اللهم بارك شابه بزاف. انا ننصح بالماشينه السوداء هذيك، تقدري تلمي عليها دراهم، يعني تخدمي بها، لمي دراهمك وشري حاجة شابه مليحة، فهمتيني. يعني ما تتقلقوش، لازم تكوني حكيمة في القرار تاعك. صح. ثالث نصيحة نعطيها لكم، شوفوا انا دائما ننصح المبتدئات اللي راهي باغية تبدا مشروع صغير، اشري. شوفي الا كان مشروعك صغير، يعني مشروع صغير ما يستحملش القوة وما يستحملش السرعة، فهمتيني، لانه هذوك ال portatives كي تحمى كي تقوي عليها c'est bon تحبس، فهمتيني. هذا هو ال problème اللي فيها. وانتي نقولوا مثلا قوات عليك la commande، كيش ديري، فهمتيني. سما اذا عندك مشروع صغير تقدري تشري Brother، تقدري تشري كوبرا ولا Singer ولا Brother، فهمتيني. ريشيرشي على وحده فيهم تكون مليحة وشريها. صح. الا كان عندك، شوفي الا كان عندك قل من المليون، لا كان عندك قل من المليون، ننصحك تشري الراس تاع الماشينه ديك الكحله تاع بكري وحدها، وهذيك مليحة. انا نصيحة عطاتها اختي كي بغيت نشري، كنت شوفوا انا ما عنديش دراهم، ما عنديش، قالت لي يا خوله علاه راكي باغي، علاه بغيت نسلف 7 ملايين ونشري ماشينه، صوتها ما لقيتش شكون اللي يسلف لي. سما اش بغيت ندير؟ بغيت نروح نشري وحده par facilité، زاد عليا 3 ملايين، قال لي 9 ملايين. سما ما باكم راسي ولا داير كيما هكا، قلت انا دروك كيفاش نشري ماشينه، ما كاش كيفاش نقلي ماشينه باش نبدا المشروع تاعي. وهذه فكرة خطا، انه كي راكي باغي تبداي بحاجة واو، لا بداي هكا تشاهدي الطعم تاع النجاح تاعك، فهمتيني. تشاهدي وانتيا بالسياسة تطلعي درجه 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 درجه، هذاك وين تحسي صح. تتعبي على الاولى تشريها بدراهمك وما تسلفي على حتى واحد. شري واحد، شري الراس وحده يدير 500 الف، فهمتوني. شري راس وحده، روحي سييه عندها، ولا لازم يكون يخدم لك، ما كانش يخدم لك تديه الصانع، قولها لازم تصنعيها لي نشريها لك، فهمتيني. صح. ولا الا كانت عندك مليون، مليون و200، شريها بها بالطابله تاعها. تقدري تشريها بلا طابله، تحطيها في الطابله وديري لها موتور، فهمتيني. normal ال موتور تاني مليح، انا نستعمل الموتور. صح. ولا الا كانت عندك اكثر من مليون ونص، تقدري تشري Singer ولا تشري كوبرا ولا تشري Brother، يعني لمي على الحسب. ولا كان عندك اكثر من 3 ملايين، زيدي لمي، زيدي صبري وشري وحده، شري جاك، شري جاك. enfin راني قلت لكم la marque اللي نموت عليها ونعشق فيها، وامنيتي باذن الله، باذن الله يا ربي يا ربي نشريها باذن الله، جاك. كنت تسمعوا فيها؟ anyway باذن الله نشري. نبغي جاك، نموت على جاك، que ce soit في ال Singer، في ال surjet، ولا في الاوتوماتيك، ولا بصح ما نشريش اوتوماتيك، ما راحش نشري اوتوماتيك. الا كتب ربي راح نشري وحده اللي فيها الموتور من تحت، فهمتوني. ما نشريش automatique، non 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 non. اذا نبغي جاك، نموت على جاك، حبي لجاك. كاينه جاك. وزيد عرفت ثاني هذه la marque تاع بروس ثاني يقولوا مليحة، تشبه للجاك، يعني قادرين ما شاء الله. شوفي معظم les ateliers روحي rechercher تلقاهم كاع عندهم جاك. جاك ما شاء الله قوه، اللهم بارك اللهم بارك، قوة جاك، فهمتيني؟ يعني انا ننصح بجاك بروس، هادو زوج ننصح بهم، que ce soit في ال surjet ولا في الاخرين. اما في ال portatif ننصح بسانجر، براذر وكوبرا، هادو ثلاثه. OK صح، وقلت لكم بلي poche canette لازم تكون حديد ولا لازم تكون حديد، فهمتي؟ ما تكونش بلاستيك، غير خطيك منها لا كانت بلاستيك. صح، ايه هذه النصيحة تاعي، صبروا شو حاجة مليحه. اي سؤال تاني قولوا لي في ال commentaire، انا نجاوبكم عليه، ما كاش مشكل. وراح نسيي نكمل لكم كامل، نقول لكم على كامل المعلومات الا كتب ربي. راح نروح ندير لكم رحله في المحل تاع ماكينات الخياطه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. نتمنى شوفوا c'est bon، نبغيكم وصاي. الى اللقاء، دمتم في رعاية الله وحفظه.